Déjà ملي داخلين للستاد تشوف الجمهور، تشوف الدنيا، لحمك يقشعر. الحمد لله، كما قلت اليوم عدينا partie باهيه، malheureusement ما ربحناش، mais من les deux équipes عدينا ورينا niveau باهي، كلاسيكو معناها كما نقولوا في ال top. الحمد لله، ان شاء الله معناها الماتشات الجايين نزيدوا نفرحوا الجمهور هذايا، وبالتتروات ان شاء الله يكون طلع خير علينا. والله رسالتي الجمهور كيما اي joueur تو في ال vestiaire نقول لهم كان يقفوا معنا 90 دقيقه، دزوا معنا وماناش باخلين عليكم، وان شاء الله نفرحوكم ان شاء الله. On a dominé le jeu ما عدا ال10 دقائق اللي غلطنا فيهم وجات les chances ال CSS. الباقي كله on a dominé le jeu. Deuxième mi-temps نجم نقول لك حكمنا فيه كما حبينا. Première mi-temps 30 دقيقة كيف كيف نفس الاشياء، وانه ديما وقت l'Étoile تاكل بونتوات ولا ما لعبوش بالقدا ال mi-temps. الجمعة اللي فاتت كيف كيف contre بن قردان قبلنا بونتو، ولات بن قردان هي اللي لعبت خير منا على خاطر جاو من deux chances. ال deuxième match على بعض نلعبوا 70 دقيقة نحكموا في الماتش. On a dominé le jeu. ما تنساش قبل كل شيء وين كانت l'Étoile وين صبحت اليوم. L'Étoile اليوم تلعب بملاعبيه عمرهم 18 و 17 سنة وتفرض روحها. انا راضي باللي فما. نقول لك حاجه، bravo les arbitres. تكلموا مرة على les arbitres، اعطيهم حقهم. اليوم كيما الفار اللي وقف ثلاثة مرات واحنا ما احتاجيناش وال CSS ما احتاجيناش، خاص لو كان جمعيات الكل يخليوا les arbitres يخدموا. ما قلنا احنا المسيو هذايا راهو ما يلزموش، هاو صفر، هاو هذا حق الناس الكل. اول حاجة مبروك للجمهور النجم الرياضي الساحلي على وجماهيره على الملعب نتاعو، مبروك تونس الكل. ان شاء الله احنا زاد نشوفوا ملعب يليق بنا في صفاقس. بكل صراحة معناتها الجمهور اعطى طابع اخر للكلاسيكو. كنا خير منهم les 25 premières minutes، جاونا 4 face à face، معناتها كنا نجموا سجلنا واحدة وكنا نجموا نسجلوا واحدة اخرى على الاقل. معناتها اللي ما عملناهوش ماتش ترجي وخرجنا ضيعنا ال passe الاخرى، اليوم لقينا ال passe الاخرى في l'entame تاع الماتش. ال deuxième mi-temps كان النجم الرياضي الساحلي خير منا malgré ما جاوش فرص معناتها واضحه. فما تسديدات من بعيد كما الهدف اللي كان جميل، تشوفوا منين خذاه وكيفاش دار وقته وخذاه على الساق اليسار، وهذا كله حكينا فيه في ال réunion، معناتها يحب يدخل على الساق اليسار ويشوت. Bon، bravo ليلو زاد exploit باهي. تنجم تقول على ال 25 minutes الاولى نتاعنا احنا وال deuxième mi-temps نتاعهم احنا بتاعهم نجم نقولوا.